السلام عليكم أصدقائي، كنتمنى أنكم تكونوا بخير وأموركم مزيانة، ومرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على بينونس. كما كنعرفوا بينونس هي واحد المنصة لشراء عملات رقمية. اليوم نهضروا على كيفية إنشاء حساب على المنصة، وكيفية توثيق وتأمين وتفعيل الحساب على منصة بينونس، وأخيرا كيفية إيداع وشراء العملات على منصة بينونس. قبل ما نبدا معكم الفيديو، اول حاجه وهي كنشكركم كاملين على التعاليق ديالكم الزوينه اللي كتخلينا اننا نعطيو المزيد. فبلا ما نكثر عليكم، نخليكم مع الفيديو، وما عليك الا تبع معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهم المنصه اكثر. وغادي نخلي لكم كذلك الرابط ديال التسجيل في المنصه في صندوق الوصف. فكما كتشوفوا معايا، ندخل هنا الرابط. هذا هو الرابط ديال منصة بينونس. كما كتشوفوا معايا، اول حاجه كطلع لك يعطوك هاد الخانه انك دير البلد ديالك. مثلا انا عطاوني هنا اوتوماتيكمون المغرب، غندير تاكيد. من بعد غادي نجي نعمر هاد الخانات هنايا. انا غادي ندير البريد الالكتروني باش خدام، وهنا ندير كلمه المرور. كلمه المرور يعني يكونوا فيها حروف كبار وحروف صغار وبعض الرموز باش يكون يعني تكون عندنا كلمات سر قويه. من بعد كنكليكيو على هاد اوافق على تلقي تحديثات عبر البريد الالكتروني من بينونس. صافي، ندخلوا هنايا المعلومات ديالنا. فهنا كلمة السر حاولوا انكم ما تنسوهاش. فمن بعد ما يعني عمرنا المعلومات ديالنا، نديرو هنا انشاء حساب. كليكيو على انشاء حساب. كما كتشوفوا معايا غنجيبوا هاد العلامه هادي هكا ونجروها لهاد البلاصه هكايا. هنا غادي نمشيو للبريد الالكتروني، وغادي نلقاو واحد الميساج جانا في الجيميل. كما كتشوفوا معايا هذا هو الكود. نرجعوا ونحاولوا اننا ندخلوا الكود يعني بالزربه باش ما يسالاش لينا هذا الوقت. فكما كتشوفوا معايا اصدقائي، ملي دخلنا الرمز ديالنا في الخانه اللي وصلنا داك الرمز للجيميل. فكما كتشوفوا معايا هكا كرينا كونط في البينونس. اهلا بك في بينونس. هنا يجب عليك اتمام يعني التحقق زعما في البينونس. ضروري من نديرو التحقق والتأمين على منصة بينونس. فكما كتشوفوا معايا دابا حنا راه درنا انشاء حساب على البينونس من خلال يعني موقع. الا بغينا نكملوا هاد العمليه، فضروري اننا نكري هذا نانستاليو عفوا نانستاليو يعني التطبيق عندنا في الهاتف. فغنديرو هكا، نخرجوا من هنايا، نمشيو للبلاي ستور. كما كتشوفوا معايا نمشيو بلاي ستور هنايا ونكتبوا هنا بينونس. انا راه ديجا عندي يعني عندي في الهاتف. فغنكليكيو على اوفغيغ. فهذه هي المنصة ديال بينونس. يعني ضروري اننا ندخلوا التطبيق ديالنا في الهاتف. كما كتشوفوا معايا هنايا، هذه هي المنصة. فبغينا ندخلوا زعما نحنا الموقع ديالنا، الحساب ديالنا في المنصة. غنديروا هنا لونغ ان. فندخلوا هنا المعلومات ديالنا اللي زعما اللي عطيناهم في الاول، الجيميل وكذلك كلمة السر اللي درنا في الاول. وهنايا ندخلوا كلمة السر ونديروا لونغ ان. نحاولوا نجيبوا هذه لهاد البلاصه هكا، نقادوها معاها بحال هكايا. صافي، نعاودو حنا المود باس نقدر راني غلطت فيه. فمن بعد ما كندخلوا المعلومات ديالنا الجيميل وكذلك المود باس، فديريكتومون كنجيو لهاد كيعطيونا هاد الخانه هادي، وما يعطيونا عاوتاني واحد الرمز فسميتو في الجيميل ديالنا. نديرو جيت كود، وهنا غادي نتوصل انايا بالكود. صافي هنايا ولا عندنا يعني
كونت ديالنا في البينونس كما كتشوفوا معايا. فهاد المرحلة هادي أول حاجة ضروري أننا خصنا نديروها هو نديرو يعني التوثيق وتأمين الحساب، باش يكون عندنا يعني حساب موثوق. فغادي نجيو نديرو نكليكيو على هاد البلاصة هادي verify account، كنتسناوه هنا يتشارجا. فكما كتشوفوا معايا أصدقائي فهذه هي بعض المتطلبات اللي كتطلبها المنصة باش من أجل التحقق. فكما كتشوفوا معايا زعما هي يعني متطلبات شخصية كتعلق بك. أول حاجة يعني معلومات شخصية، تاني حاجة هي كيطلبوا لك البطاقة بطاقة الهوية ديالك، وكذلك هنايا تعرف على الوجه. من بعد ما كدير يعني من بعد ما كدير توثيق الحساب ديالك، فأول حاجة يعني توثيق الحساب ما كيستغرقش يعني بعد يعني 10 دقائق ممكن أنك دير الverification ديالك في الحساب. هنايا فملي كتبغي مثلًا أنك تشارجي الحساب ديالك، فممكن أنك تشارجي $50 في اليوم، وكذلك يعني السحب $50. وهنايا إلا بغيتي تشارجي الحساب ديالك يعني تقوم باش أنك تشارجي الحساب ديالك، فيكون مثلًا يعني التداول مع شخص يعني P2P ولا شي يعني شخص نتايا كتعرفو يعني موثوق، كتقوم يعني بشراء من عنده زعما هذا الصولد ولا شي حاجة بحال هاكا، يعني كتاخد من عنده الإيداع. هنايا ممكن قال لِك الverification يعني ممكن أنه يستغرق يعني مدة 10 أيام. من بعد ما ندخّلوا المعلومات ديالنا يعني تعرفنا على هاد المتطلبات، نديرو هنا start now. هنايا كتخليوها مثلًا البلد ديالكم، هنا دير first name يعني الاسم الأول، last name يعني الاسم النسب، وحاولوا أنكم ديروا يعني معلومات شخصية اللي كاينة في البطاقة الوطنية. وهنا نديرو يعني تاريخ الازدياد ديالنا. حنا مثلًا نديروها على سبيل المثال كندير لكم هاد الأرقام غير أنك باش أنك تفهم كيفاش. فمن بعد ما كتعمّر هاد المعلومات هادي كتكليكي على continue. هنا كتدير لادريس ديالك، هاد لادريس هادي يعني خدوها من البطاقة الوطنية، وهذا post code كتاخدو مثلًا الpost code ديال أي مدينة. وهنا المدينة ديالك يعني كدير المدينة الpost code postal code يعني هذا الرقم البريدي، وكتدخلو في هاد الخانة هادي. هنا دير لادريس ديالك مثلًا، ديرو حنا على سبيل المثال كنصحكم أنكم ديروا يعني معلومات شخصية ديالكم. فكما كتشوفوا ملي كتدخلوا يعني المعلومات ديالكم، المهم هاذيك يعني الخطوة الأخيرة يعني كتكون يعني كيعطيوك أنك تصور لهم البطاقة الوطنية ديالك، يعني من كل جهات، يعني من جهة أولى ومن جهة تانية. فمن بعد آخر حاجة كيطلبوا عليك أنك يعني تاخد سيلفي، التقاط صورة ديالك وكتصيفطها. صافي هادا هما زعما المتطلبات باش أنك دير تحقيق يعني تحقق في منصة بينونس. كما قلت لكم يعني مدة ديال التحقق فممكن أنها تستغرق مثلًا 10 أيام.